السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدها بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اليوم بإذن الله رح نحضر معكم اللوبيا البيضة اللوبيا اليابسة كامل جزيرين يعرفوها وكامل اللي طيبوها بنينا حتى ولا تكون بلا الحم بلا جاج بلا ولو تجيب بنينا بزاف اليوم رح نديرها بالمرقز كما راكم تشوفوا هنا يا عندي اللوبيا دي جاش مختها بليلة من قبل وعندي الحار الرند عندي السيت عندي هنا شوية مرقز رح نديروا معها عندي سينة ثوم كمون فلفل العكري شوية طماطيش مصبرة اللي في الأخير مستعملتها يعني نحتاجوها إلا كان الطماطيش مشي حمر وإلا كانت طماطيش كافية اللي تحمرنا المرقى منستعملوهاش هنا عندي حبا طماطيش كبيرة زوج حبا تزرودية حبا بصل حبا بطاطا وعندي ربيطة تعالقصبر بسم الله على بركة الله نبدأ في طريقات التحضير ونبدأ بالبصل هو الأول نقطعه في طنجرة ولا ننكر في جوه ونقوم بتقليل شوية قدم ميذبال بش نرمو عليه اللوبيا في طنجرة قدمour ونضغ النربي في الآخر سنكون من زوج وان дальше فقال해주 به حتى يضيف باللف نقوم بالحر قدم فهدبالنا المعليه اللوبيا شمخها بليلة من قبل نغسلها مليح نشمخها في الماء يكون دافي ونطيبوها هنا حطيت الحباطة على الطماطيشن بعد ما كنت قشرتها حطيت الورقة على الرند نغلق عليها خمس دقائق حتى نستطيع الوبيا لا تخاف لا تشتش في الطياب هنا بعد ما طابت طماطيش وحطيتها حبة ريذابت نضع الزرودية نضع الزرودية لكي تكمل الزرودية وضع الزرودية نضع الزرودية وحطي الملح نحاول نساك نحاول أن نقص الكفتة لكي لا تخرج الكفتة كامل ترجمة نانسي قنقر نقص الكفتة كامل في التجميع نقص الكفتة كاملة نقص الكفتة كاملة نضيف الملح نضيف الملح نضيف الملح نضيف الملح نضيف الملح قمت باستثم نضيف الملح نضيف الملح نغلق الكوكوت نغلق الكوكوت يجب أن تقلق الكوكوت يتقلق الكوكوت يجب أن تقلق الكوكوت يجب أن تقلق الكوكوت و 것처럼 تقلق الكوكوت يشوف من تملك الكوكوت يجب أن تقلق الكوهوت اشتركوا في القناة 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 قصبر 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 كانت هذه اللوبيا كما رأيته الطماطيش لا تدرك اعطيتني لون شباب و جاءت خافرة و جاءت بنية هنا نقول لكم وصلت نهاية الفيديو ان شاء الله يكون نلقاكم هذا الفيديو وانتم بخير وعلى خير وان شاء الله يكون نال اعجابكم وانتلاقوا في الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفة جديدة مع السلامة وطالة وفرواحكم